Salut, j'espère que ça va. Alors aujourd'hui راح نكمل معكم دروس او مراجعة دروس الفصل الاول في مخصص السنة الرابعة متوسط. هذا الجزء الثالث، دونك بقاو معايا راح نشوفوا التفاصيل اكثر في هذا الفيديو. دوكا في هاد لا فيديو راح نبدا ب لو بريزون دو سيبجونكتيف. واش هو لو بريزون دو سيبجونكتيف اللي سقسيتوني عليه بزاف؟ دونك بون الناس اللي تسقسي فيا كملنا دروس، كاين بعض التلاميذ اللي يقول لك علاش راكي ديري لنا في مراجعه عند هاد الدروس وحنا ديجا فتناها. نقول لكم بلي نتوما راه عندكم شهاده، يعني اي حاجه خاصكم تحتاجوها، اي مراجعه راح تفيدكم في الشهاده نتاعكم. دونك راح نكمل الجزء التالي من مناقشه دروس الفصل الاول، راح نكمل مع لو بريزون دو سيبجونكتيف. واش هو لو بريزون دو سيبجونكتيف؟ دونك هو سي اون اكسيون انسيرتين. واش معناتها كلمه اون اكسيون انسيرتين؟ سا فو دير هو فعل غير مؤكد، يعني ما نكونوش متاكدين منه. اون بلوس دو سا، زياده على ذلك، هو سي اون اكسيون نون رياليزي، هي عباره عن فعل غير محقق. اسكو سي كلير؟ دونك وين تنستخدموا هاد لو بريزون دو سيبجونكتيف؟ alors il s'emploie dans les propositions subordonnées complétives. يعني اكيد مع لو طون حنا قرينا لي بروبوزيسيون سوبوردوني غولاتيف، قلت لكم بلي كيفاش تعرفوا الغولاتيف قبل كو تلقاو ان نون، لكن كومبليتيف راح نشوفوا الاستعمالات نتاع هذا لو بريزون دو سيبجونكتيف. واش هي الاستعمال تاعو؟ دونك اون امبلوا لو سيبجونكتيف بريزون، يعني وين تنستخدموه؟ اول حاجه نستخدموه دون لو سوي. واش معناتها الامنيه، نستخدموه في الامنيه. اون بليس نستخدموه كي يكون عندنا ان سنتيمون، بيان بور اكسبريمي ان سنتيمون، يعني الاحساس. اون بليس بور افوار ان اوردر، داكور، كي يكون عندنا امر. كذلك كي يكون عندنا اون دوت، شك، كونساي، نصيحه. فيرب دوبينيون نستخدموه كذلك في افعال الراي، اي كذلك في لا فولونتي اللي هي الرغبه والاراده. اعزائي التلاميذ، هادو كامل كما كنتم تلاحظوا يعني استعمالات نتاع لو سيبجونتيف بريزون. الان راح نمد لكم على كل وحده، راح نمد لكم ان اكزامبل هكذا باش نبين لكم واش هو لو بريزون دو سيبجونتيف، يعني الافعال هذه كيفاش تتصرف في لو سيبجونتيف بريزون. بون الاستعمالات نتاع لو بريزون دو سيبجونتيف اللي قلت لكم عليها ديجا، دوكا راح نعطيكم عليها امثله. دونك باغ اكزومبل هنا في الامنيه واش عندي؟ جامغي كيل سوا لا، يعني اتمنى انها تكون هنا. الزوجه عندنا ان سنتيمون اللي هو الاحساس، مثلا قال لك جو كران كو tu prends froid، يعني اني خايف عليك انك تاخذ برد. ان اوردر اوسي كي يكون عندنا امر، هنا في الامر يا اما يكون اوبليغاسيون يعني اجبار، ولا انترديكسيون يمنعك على حاجه. اون دوت اللي يكون عندك شك، باغ جو دوت كو تو بويس فير سو ترافاي، يعني هنا راني خايفه انك دير هذا الترافاي، راني خايفه انك ما ديرش هذا الترافاي. لاحظوا معايا اعزائي التلاميذ، كي نقول لك هنا لو سيبجونتي بريزون، شي حاجه اللي تميز سيبجونتي بريزون كيما راكم تشوفوا راني دايره باللون الاحمر. هذه كو نسموها كونجونسيون دو سوبورديناسيون، داكور. كيفاش تعرفوا بالكونجونسيون دو سوبورديناسيون؟ انا اوتوماتيكمون موراها راح يجي لو سوجي ويجي موراها الفعل هذا يكون مصرف في لو سوبجونتيف بريزون. دونك الافعال اللي باش تصرف فعل في السوبجونتيف كما قلت لكم، عندي كو اللي هي كونجونسيون دو سوبورديناسيون، عندي لو سوجي اي بي عندنا لو فيرب بويس، سي لو فيرب بوفوار مصرف لو سوبجونتيف بريزون. اسكو سي كلا؟ عندنا كونسي اوسي نصيحه. دونك باغ هنا كاليز يعني نتمنى انها تقرا. لي فيرب دوبينيون يعني افعال تاع وجهه النظر، دونك هنا لي فيرب افيك ان اس. لي فيرب دوبينيون يعني افعال تاع وجهه النظر. واش عندنا بونس كو، كروار كو، تروف كو. هنا اوسي عندي لا فولونتي اللي هي الرغبه ولا الاراده. دونك هنا نعطيكم مثال، elle veut que، انها تريد que les parents الوالدين sachent explique. دونك sache c'est le verbe c'est le verbe savoir conjugué au subjonctif présent. Donc sache explique la révolution à leurs enfants. Donc اعزائي التلاميذ pardon، هذا في مخصص استعمالات لو سيبجونتيف بريزون. نمر الان الى لا فورماسيون تاع لو سيبجونتيف. alors maintenant راح نشوفوا كيفاش يتشكل هذا لو سيبجونتيف بريزون. alors التشكيل تاعو يكون بهذه الطريقه، خاصكم تتبعوا هذه الطريقه تعرفوا بلي هذا سي لو سيبجونتيف بريزون. اول حاجه اللي تميز بها لو سيبجونتيف بريزون هو كو. شايله هذه كو نسموها اون كونجونكسيون دو سوبورديناسيون. اذا جو ريبيت، دونك الحاجه اللي تميزنا لو سيبجونتيف بريزون سي كو تلقاو كو بلس سوجي بلس الفيرب يكون مصرف في السيبجونتيف بريزون، داكور. جو ريبيت، كو زائد سوجي زائد الفيرب يكون مصرف في السيبجونتيف بريزون، d'accord. Donc واش هي هذه كو نعتبروها une conjonction de subordination، tout simplement une conjonction de subordination. لو سوجي تاعنا اللي يجي مور كو يا اما يكون عباره عن اسم ولا يكون ان برونون بيرسونيل، باغ اكزومبل يكون جو ولا tu ولا il ولا ال ولا نو ولا فو ولا ميم il avec اس ولا elle avec اس ولا يكون on، d'accord. وهنا توجور يكون عندي الفيرب يكون بصرف لو سوبجونتيف بريزون.
Alors maintenant راح نعطيكم un petit exemple اللي نوضح لكم فيه لو سبجونتيف بريزون كيفاش نعرفوا في الجمله تاعي. يعني انا قلت لكم لا فورماسيون الان راح نطبقها لكم. عندي المثال هذا يقول جو سويت كو تو سوا بريزون، اتمنى انك تكون حاضر معنا. دونك هنا كما راكم تلاحظوا راني دايره في اطار عندي كو. الوغ كو هنا هذه اسمها une conjonction de subordination. قلت لكم دائما مورا كو راح يجينا تو، وهذا تو تسمو لو سوجي. وهنا في هذه الحاله قلت لكم يا اما يكون نون ولا ان برونون بيرسونيل. الوغ في هذه الحاله راه عندنا ان برونون بيرسونيل. بيان سور مورا لو تو راح يجينا لو فيرب تاعي، ويكون بيان سور لو فيرب تاعي يكون مصرف لو سبجونتيف بريزون. في هذه الحاله لو سوا، دونك هنا سوا سي لو فيرب اتر، هو عباره عن فعل اتر فاش كونجوغي مصرف او سبجونتيف بريزون. اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص لا فورماسيون دو سبجونتيف بريزون. نمر الان الى درس اخر. Alors maintenant, on va essayer de parler un petit peu sur la terminaison. Wesh هي terminaison تاع subjonctif présent. Donc, premier groupe terminaison تاعها هي E, ESE, I, ONS, I, EZ, ENT. أما فيما يخص deuxième groupe فهي نفس الترمينيزون فقط نضيف لها E2S وتصبح بالشكل الآتي E2SE, E2SES, E2SE, E2SI, ONS, E2SI, EZ, E2S1, ENT. En plus عندنا الأفعال اللي أنا نبغيهم بزاف اللي هو être et avoir. دونك الافعال هذه كيفاش نصرفوها؟ توجور عندنا que من بعد السوجي من بعد الفيرب. alors que je sois, que tu sois, qu'il qu'elle soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il qu'elle soit. اما فيما يخص avoir que j'ai, que tu es, qu'il qu'elle est, que nous ayons, que vous ayez, qu'il qu'elle est. Alors maintenant راح نشوفوا بعض الافعال. يعني انا قلت لكم الترمينيزون تاع البروميي جروب هاي كيفاش دوزيام جروب، لكن بعض الافعال تاع التروازيام جروب راح تختلف ان تي بو. دونك عندنا بعض الافعال الخاصه، مثلا عندي لو فيرب فير. دونك هنا التصريف تاعو كيفاش يكون؟ نقولوا que je fasse, que tu fasses, qu'il qu'elle fasse, que nous fassions, que vous fassiez, qu'il qu'elle fasse. اما فيما يخص pouvoir نقولوا que je puisse, que tu puisses, qu'il qu'elle puisse, que nous puissions, que vous puissiez, qu'il qu'elle puisse. اما فيما يخص savoir اللي هو هنا راح معايا تماما يتبدل تماما. دونك نقولوا que je sache, que tu saches, qu'il qu'elle sache, que nous sachions, que vous sachiez, qu'il qu'elle sache. الان نمروا اعزائي التلاميذ لا proposition subordonnée complétive. التلاميذ راح نتكلم على لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. وهذا السؤال اللي سقسيتوني عليه بزاف، مدام كيفاش نفرق ما بين لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف والريلاتيف. الوغ تبعوا معايا مليح. لا بروبوزيسيون ديجا كي نقول كلمه بروبوزيسيون معناتها عندي عباره، يعني كي نقول لك تتكون من شيئين. عندي الاولى الجمله اللي تجي قبل كو، ركزوا معايا مليح، الجمله اللي تجي قبل كو نسموها بروبوزيسيون برينسيبال، الجمله اللي تجي بعد كو نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني. دونك كيفاش نعرفها بلي كومبليتيف ولا ريلاتيف؟ اذا تلاقيتو قبل كو كما كنتم تشوفوا هنايا فعل، اذا هنايا الجمله هذيك اسمها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. اما اذا تلاقيتو قبل كو ان نو دونك هنا تولينا ريلاتيف. في هذه الحاله راح نعطيكم مثال جو بونس كيل ليغا سو رومان. الوغ شكون تلاحظوا الجمله اللي تاتي قبل كو يعني منا هذه، اذا كنتم تشوفوا اني دايرتها في اطار، هذه اللي دايرتها في اطار نسموها اون بروبوزيسيون برينسيبال. اما الجمله التي تاتي او الجمله هذه من كيل حتى اخر نقطه نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. كيفاش عرفت بلي كومبليتيف؟ قلت لكم بلي هاد الجمله من كيل وروح نسموها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. علاش كومبليتيف؟ لانه قبل كو راه عندي ان فيرب. دونك هنا كما راكم تلاحظوا شوفوا واش راني كاتبه. قلت لكم لا فورماسيون تاع سيبجونتيل عندك كو بلس سوجي بلس الفيرب. الفيرب ديفو قلت لكم انا من قبل كي شرط قلت لكم يكون مصرف فاش في لو سيبجونتيف بريزون. في هذه الحاله ما رانيش نشوف بلي مصرف في سيبجونتيف بريزون، راه مصرف في الفيتور. بوركوا راني كاتبت لكم سي ان فيرب كونجوغي او مود انديكاتيف يعني في الفيتور. اعزائي التلاميذ كي تلقاو الفيرب اللي يجي قبل كو هذا يكون ان فيرب دوبينيون، حذاري الفعل هذا اللي يجي في البروبوزيسيون زوجه يكون مصرف في مود انديكاتيف يعني في الفيتور ولا بريزون ولا لامبارفي. اسكو سي كلار؟ نمروا الان الى نعطيكم مثال اخر ما يكونش عندنا ان فيرب دوبينيون، يكون عندنا فعل اخر ونشوفوا الفعل الثاني كيفاش يتبدل تصريفه. عطيتكم مثال اخر وين الفعل غادي يكون مصرف في سيبجونتيف. تبعوا معايا il faut que tu lises ce roman. ديجا هنا عندي قبل كو عندي ان فيرب وهذا الفيرب ان بيرسونيل، دونك انا اوتوماتيكمون هذه سي اون بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. هذه كامله بروبوزيسيون سموها برينسيبال، من كو روح هذه سموها بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. كيفاش عرفت بلي كومبليتيف؟ راه قبلها فيرب. حذاري اعزائي التلاميذ قلت لكم هنا باغ اكزومبل هنا في هذه الحاله كيكون عندك ان فيرب بيرسونيل او بيان يكون عندك دونك تبعوا معايا ان فيرب بيرسونيل ولا ان اكسبريسيون دوردر، ولا كذلك يكون عندك باغ اكزومبل لي فيرب دو سنتيمون كيما دوتي كيما كراندر كيما ديزير. هنا الفعل الثاني هذا الفعل نكونوا مصرفينه في السيبجونتيف بريزون.
اعزائي التلاميذ هذا فيما يخص لو سيبجونتيف بريزون. وكذلك لا بروبوزيسيون سوبوردوني كومبليتيف. كيفاش نفرق ما بينها وبين الغولاتيف؟ قلت لكم باللي قبل كو كيلقوا توجور ان فيرب، دونك كومبليتيف هي قبل كو تلقوا ان فيرب. اعزائي التلاميذ الى هنا نصل الى ختام هذه الاجزاء. دونك نتمنى انكم الو وصلنا الى ختام هذه الاجزاء. نتمنى هذه الاجزاء نالت اعجابكم. بيان سور اذا عندكم اي استفسارات اخرى او درس اخر ما كنتش فاهمين، وبيان سور كتبوا لي في لي كومونتير. جو vous aime très fort وتشاو على بروشان فيديو.